سلام بنات، واليوم عندنا معلومة على السريع. شوفوا راكم تشوفوا عندي machine portative كالعادة، واليوم عندي خدمة تاع ترقاع. جيت عند اللقيه تاع السروال في كيما نقولوا طلعه تاع 2 سنتيمتر هكذايا. شوفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع الابره بلا ما نكسروا الابره تاعنا. غادي نخيطوا في هذه الطلعة، وكيفاش نديروا تاني الفرمله، كيفاش نخدموا بالفرمله هذه بلا ما نكسروا الابره تاعنا. شوفوا تبعوا. نسايسو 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 غير بشوية، ودروكا نعاود نولي machine arrière باش نثبت الخياطة تاعي عن طريق الفرمله. شوف غير بشوية. نعطيكم نصيحة باش نختموا هذا الفيديو. عمرك ما تجري كي تكوني رايحة machine arrière، parce que هنا راح تعطي ordre بالعكس ماشي بالقدام. الماشينه تخيط للقدام، تتمشى تقدم للقدام، ما راش تعطيها l'ordre للقدام، راح تعطيها للور. donc لازم تتعاملي معها باريحية، تسايسيها حتى للاخر. اذا عجبكم الشورت ما تنسوش abonner، j'aime و commentaire.